شلون رمضان وياك؟ صايمه؟ صايمه، اليوم بس فطرت. شلون عيشتك هنا يما؟ والله يما عيشتي بالضيم، عيشتي ايش؟ يوم السخ خبزه و4 ايام ماكو. والله انت بعد احكي له بالصحيح. 4 ايام ماكو؟ اي والله واكثر واكثر، ظلن بلا خبزه. جوعانة تنامين؟ انام جوعانة وجعت وعريت وبردت وبالحرحار كل شيء قضيت، حتى فروخ هذا وليد ابو عين الرايح هذا اولى من السبني، قال لي يما ليش خلفتينا؟ والله ابوي ميت وسبني ويا المغرب. كلها تحس ايام، كلها احكي لكم لو هسه تقول رمية كلها بالضيم قضيتها، كلها شفت انه الطين مرات ماكو ماي، حطيت عليه جات لايلون وبطولة شبه 15 سنة 20 سنة ما شايفه لا سوق. هذا مستوصف هنا يقولون ما اروح، مرة رحت له لقوا الضغط عندي مرتفع 200 وطردتني، قالت انت وين راضية؟ انا ما كل شيء ما عندي، الله ومان الله. هاي وليدي سنتين ما زرته، بس بالاحلام اشوفه. بيت؟ ايه والله والله، وهالوقفه وهالساده كلها كان هيك ناس جاية مجمعة ببيتي، وقلت لهم الصبح كلكم هسه، قلت له ناس هواية من ضمنهم السيد. سولفت الحلم، سولفت له ابو ابراهيم، قلت له هيك ناس متجمعه ببيتي والصبر، وهم يعني مرة السيد وحلمته وقلت له السيد موجود، قلت له هيك سيد انتم البارحة شفتينا احنا بالحلم كلنا؟ ايه شفت هواي ناس واقفين يمك والصور. ايه بالحوش وهيك الصور، وكان جايب اغراض حتى سقه مال اللي خضون بيه، قلت له وياهم. والله خير وتوره وعلاليق بعد ما اقدر اقول لك، وحق الله ترى ما انا ما احكي غير الصدق، كلها يا ولييني يرجع علي يقول لي دعائك الله استجابة. انا ترى كل لا عندي شيء ضامته لو ربع دينار ما عندي. ربع بعد. الشاهد ها شوفوا عليه هسه راواني وجوهكم، ان الله خلقني ما عندي ربع، ما يوم طلعتوا عندي ربع. هاي 20 يوم هدم جديد ما حد لابس، فراش جديد، فراش جديد، كل شيء ما عندي، حتى مرات على القاعة قاعد. شو تقول؟ ماكو ولا شيء. 30 سنة ما طاب بالسوق. كل شيء والله ما طاب. 30 سنة ما مشتري عباية. وهذا النملاك المنتفي، هذا النملاك السعدون. حافي. عال ما عندك. هو خطيه ما عنده، وانتم هو ابن عمه ما هو غريب، لا عنده اخو، لا عنده ابو، لا عنده ام. عكس السؤال هم اخواني فريخاتي قاموا يستحوا شوية. شلون ما تدري؟ بعد وليدي قالوا والله طهرته وذاك الولد تريدونه بخاطركم. قاعدة شربه ماي الصبح، والله يا اخويا وما تقوى قاعدة شربه ماي، صيح يا ابو ابراهيم وليدي مات، يما ابني مات عليك. والله كيف يسوي؟ وقاعدة انا شربه مي وما ما حد بس انا. اي ويا الصبح، ويا الصبح وانا قاعدة شربه مي، تو وليدي ليش تو يباوع لي؟ يا اخويا هو لا حكى ولا ضحك ولا مشى هالوليد. ما شاف شيء، كل شيء ما شاف، لا لمس بيده ولا بعد طير من طيرات الجنة. صار قد ما زايرته ولا رحت له، ولا راحت. بعد اليوم ما عنده يا اخويا خلوها يمها يستدري البليل. ايش تقولي له؟ وين اموت عليه، ابكي بعد واسع بيدي. والله انا ما ضل عندي قلب اسمع. والله اخوي اشكركم ابراهيم وطبتكم خير وبركة. شو تسوي؟ شوف بس اقول لك سالفة، والله مقصرين وياكم. نعم جزاهم الله الخير، والله كلكم خير وبركة، واحنا واجبنا كلكم خير وبركة. ودي شنو اللي عندي اعطيكم اياه. الله يحفظك. يمه فدوى اروح لك، انت حسرة عليك السوق، حسرة عليك اللبس. خلنا اقول لك يجون ناس وطلعت علينا ما شو يسمونها؟ ما شو اسمها، كان يقولون انت عندك ريل ما قلت له يمه هذا ما عنده شيء. يمه هسه احنا جايبين لك معاش. بعد افرح واحد ما افرح ليه. شو تسوين بيه؟ هم اعيش بيه عاد. طبين السوق لو لا؟ هم اطب له، انا دوخن من السوق، هم ما عندي فلوس، ما ادوخ لا دواي وعالج لا شيء. احنا جايبين معاش وزارة العمل. اشكركم الحسين يحفظكم. الحسين يحفظكم بجاه ام البنين، يا الهي يا مولاي سهل اموركم، كل حاجة صعبة كون يسهلها لكم. اي والله يا الله، اي والله الله يسهل، الله يسهل. تفضل استاذ علي تفضل. انا فقيرة بالامام ما ندعي لكم، كل جمعه نصفه وبالمطره نصفه وغسله. وعليكم السلام، حياكم الله، اهلا وسهلا. شلونك استاذ؟ الحج ابراهيم ما عنده راتب رعاية وبعد حالك. نعم. اجراءاتكم استاذ علي، الراتب جاك والمعاش جاك. الله.